المنتج بتاعي بيعفن بعد فتره، المنتج بتاعي ريحته بتتغير، المنتج بتاعي لونه بيروح. كل دي اسئله هنجاوبها بعد الفاصل. انا احمد فتوح وده معمل الكيميائي. بالعلم حياتك أسهل. قناة معمل الكيميائي على يوتيوب، الكيمياء ببساطة. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من سلسله سؤال وجواب المقدمه من معمل الكيميائي. صنعت باتش من المنتج بتاعك او عملت اي كميه منه، ولكن بعد فتره المنتج بتاعك حصل فيه بعض التغييرات. الريحه بتاعته راحت، اللزوجه بتاعته قلت، المنتج ريحته غيرت وعفن، اللون بتاعه راح. كل دي نتائج، ولكن السبب هو دايما واحد او اتنين. السبب الرئيسي لحدوث المشاكل دي هو الماده الحافظه. الماده الحافظه بتاعتك اتحطت في وسط غير مناسب، او الكميه بتاعتها غير مناسبه، او ان الماده الحافظه غير مناسبه خالص للمنتج اللي انت استخدمته. بالتالي لازم تعرف خصائص الماده الحافظه اللي انت استخدمتها، وتقريبا هتلاقي في سلسله اعرف خاماتك كل شيء يخص المواد الحافظه المستخدمه في صناعه المنظفات. بالتالي لازم تكون عارف الماده الحافظه بتاعتك، البي اتش اللي بتشتغل فيه هي ايه، الكميه اللي لازم اضيفها على المنتج بتاعي هي ايه، درجه الحراره اللي يتم اضافه فيها المنتج ويتم تخزينه هي كام. لان مع ارتفاع درجه الحراره الماده الحافظه بتتكسر، فمفيش ماده تحفظ المنتج بتاعك، فبيحصل عمليه التعفن. خصوصا ان كميه الميه المستخدمه في المنتج كبيره، بتتعدى 90%، والميه هي مرتع خصب جدا لنمو البكتيريا والفطريات. من اهم الاسباب اللي بتؤدي للنتائج اللي احنا قلناها هي وجود المنتج بتاعك في درجه حراره غير مناسبه ليه. يعني نلاقي ان المنتج بتاعي معرض دايما للشمس، فبالتالي مع تعريضه للشمس درجه حرارته هتزيد، فالريحه بتاعته هتتكسر، الماده الحافظه هتتكسر، واللون كمان هيتكسر. فلازم المنتج بتاعي يكون محفوظ جيدا بعيدا عن اشعه الشمس. المنتج بتاعي لا يعرض لدرجه حراره. المخزن بتاعي ما يكونش مسقوف بصاج، لان هو هيمتص درجه حراره كبيره جدا وهيرفع درجه الحراره على الستوك او المخزون بتاعي، بالتالي قد تحدث فيه بعض المشاكل. عشان اتفادى المشكله دي، لو حضرتك بتعبي المنتج بتاعك في عبوات معاده التعبئه مره ثانيه، يعني كان العبوه بتاعتك فيها نفس المنتج وجاي تعبي على طول، ما تعبوش على طول. اعمل عمليه شط في الاول بمحلول من الماده الحافظه. يعني لو مثلا حضرتك بتستخدم الماده الحافظه ايزوسازولين، اعمل منها محلول 5%. هات 100 كيلو ميه، حط عليهم 5 كيلو من الماده الحافظه دي، وخد من الميه دي اشطف بيها العبوه بتاعتك، عشان لو في اي جراثيم متكونه التركيز ال 5% دي هيكون كافي ان هو يقتل اي بكتيريا او فطريات موجوده معاك. ودي غالبا معظم المشاكل اللي بتحدث بسبب اعاده التعبئه. احفظ المنتج بتاعك في درجه حراره الغرفه بعيدا عن اشعه الشمس. استخدم لون ذو تركيز عالي علشان يدي معاك ثبات في الوسط بتاعك. اختار اللون المناسب للوسط اللي انت شغال فيه، سواء كان حمضي او قاعدي او متعادل. حط عطر متناسب مع المنتج بتاعك، يعني في عطور بتستخدم في الاحماض، في عطور بتستخدم في القواعد، في عطور مخصصه للصابون، في عطور مخصصه للشاور جل. هات العطر المناسب للوسط اللي انت بتشتغل فيه او للمنتج بتاعك. ما تنساش تضغط لايك وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد، وشوف الفيديوهات اللي فاتت وشوف الفيديوهات اللي جايه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.